عراقي من أصل كردي، خدم بالجيش العثماني، رسم لحظة حاسمة في تاريخ العراق والوطن العربي كله، نجم حدث غير التاريخ العراقي وربما العربي للأبد، وجسد حادثة هي الأولى من نوعها ولم تكن الأخيرة، أشعل فتيل الانقلابات العسكرية في الشرق الأوسط بعده، ودخل التاريخ العراقي من أوسع أبوابه، وضع حجر الأساس لتدخل العسكر في الحكم منذ ذلك الوقت، واغتيل بعد أقل من عام على انقلابه. بكر صدقي، النجم الأوحد لأول انقلاب عراقي وعربي في التاريخ. الزمان 19 من أكتوبر عام 1936. المنطلق بعقوبة، مركز محافظة ديالى العراقية. طائرات حربية اخترقت سماء بغداد ترمي منشورات تحتوي بيان انقلاب عسكري، كان على رأسه الضابط العراقي بكر صدقي، الذي قاد قوات اتجهت من قرعان وبلدروز إلى بعقوبة ومنها إلى بغداد. وعلى رأس طلبات صدقي كانت المطالبة بإقالة حكومة ياسين الهاشمي. أما بيان الانقلاب فقد كان يحرض العراقيين على الحكومة ويعد الشعب بتسليمه إدارة البلاد عبر الحكومة الجديدة التي كان ينوي تأسيسها برئاسة حكمة سليمان، الذي أوصل في الوقت نفسه مذكرة إلى رئيس الديوان في قصر الزهور أمهل فيها الملك 3 ساعات لإقالة الحكومة، مهددا بقصف بغداد إن لم يوافق الملك غازي على طلباته، ومؤكدا أنه لا يستهدف العائلة المالكة بل الوزارة فقط. وبعد قصف القوة الجوية لمقر حكومة ياسين الهاشمي في القشلة ببغداد، سارع الهاشمي إلى تقديم استقالته للملك، الذي لم يتردد في قبولها فورا، إذ تأكد أن صدقي لن يتراجع عن دخوله بغداد مهما كلفه الأمر، خاصة بعد إعدامه لمؤسس الجيش العراقي ووزير الدفاع آنذاك جعفر العسكري. وكان ذلك أسرع وأول انقلاب عسكري في العراق والمنطقة العربية كلها. فمن هو بكر صدقي؟ وما سبب إشعال هذا الانقلاب؟ وكيف كانت نهايته؟ لأبوين كرديين، ولد بكر صدقي عام 1886 بالقرب من كركوك، تحديدا في قرية عسكر، ثم انتقل إلى اسطنبول حيث تابع دراسته في المدرسة الحربية التي تخرج فيها ضابطا، وانضم للجيش العثماني ليشارك في صفوفه أثناء السنوات الأخيرة للحرب العالمية الأولى. وبعد وضع الحرب أوزارها وهزيمة العثمانيين انضم للجيش العراقي الذي كانت بريطانيا قد أنشأته عام 1920، وحينها كان برتبة ملازم أول. وفي عهد الملك العراقي غازي وصل صدقي إلى رتبة فريق الركن، وكان معروفا بقسوته وصرامته، خاصة فيما يتعلق بتنفيذ الأوامر العسكرية. وفي عام 1921 كانت البلاد تشهد الكثير من الأزمات والاضطرابات بسبب تنوع الطوائف الدينية والقوميات داخل العراق، حيث طفت تلك الاضطرابات على السطح على شكل عصيان مسلح هنا أو مظاهرة هناك. ومن الأحداث التي ارتبطت باسم بكر صدقي في العراق قمعه لعصيان الآشوريين ضد النظام العراقي آنذاك، إذ يقال إن الجيش العراقي ارتكب تحت قيادته مذبحة كبيرة هناك قتل فيها نحو 600 شخص من المدنيين، بينما تذكر بعض المصادر أن الضحايا كانوا 3000. أيضا شارك بكر صدقي في قمع انتفاضة العشائر والتي اندلعت في منطقة الفرات الأوسط عام 1935، إضافة إلى انتفاضة البرزانيين وغيرهم. التفكير بالانقلاب. عام 1936 عاش العراق أجواء مشحونة كانت سمتها الأساسية الاحتقان السياسي، إذ علت الانتقادات ضد رئيس الوزراء آنذاك ياسين الهاشمي، الذي كان بدوره أيضا ضابطا في الجيش العراقي من قبل. ومع تأسيس المملكة العراقية كان الهاشمي اليد اليمنى للملك فيصل الأول، وفي عهد الملك غازي أسس حزب الإخاء الهاشمي الذي أوصله لرئاسة الحكومة. وبينما لاقى دعما من كثيرين كان له الكثير من الخصوم والمعارضين، ما أحدث بلبلة في البلاد دفعت بكر صدقي إلى التفكير بتنظيم انقلاب ينهي هذه الحكومة نهائيا. وكان الداعم الأكبر له وزير الداخلية آنذاك
حكمة سليمان، كما أقنع مجموعة من العسكريين من ذوي النفوذ مثل قائد الفرقة الأولى الفريق عبد اللطيف نوري والعقيد محمد علي جواد قائد القوى الجوية وطيار الملك الخاص، وحددوا موعدا لتنفيذ هدفهم. فنفذ باكر مخططه برفقة قائد الفرقة الأولى عبد اللطيف نوري، والذي انتهى بنجاح الانقلاب وتأريخه كأول انقلاب عسكري في تاريخ العراق ومنطقة الشرق الأوسط كلها. وبعد استقالته فر الهاشمي إلى سوريا، وكان أول رئيس حكومة عراقي يترك منصبه بتأثير انقلاب عسكري. ولم تستمر حياته طويلا بعد ذلك، إذ مات بعد شهرين فقط في دمشق. لحظة تاريخية. استجاب الملك غازي لطلبات بكر صدقي وانقلابه، ومع وصول الانقلابيين إلى مشارف بغداد وجه الملك خطابا بتكليف حكمة سليمان ليترأس الحكومة الجديدة ويختار أعضاءها. ومع تمام الساعة 4 دخلت قوة الانقلاب شوارع بغداد، ولم يجدوا في طريقهم مقاومة تذكر. بعدها تولى صدقي منصب رئيس أركان الجيش، وكانت له سلطات كبيرة في البلاد، حتى قيل إنه كان الحاكم الفعلي للعراق. لكنه لم يفرح بانتصاره لفترة طويلة، إذ لم يصمد انقلابه طويلا، حيث دب الخلاف بين حلفاء الأمس، وبدأت الدسائس بالانتشار بين أعضاء الحكومة الجديدة. وفي 11 من أغسطس عام 1937، أي بعد مرور أقل من عام على انقلابه، قرر صدقي السفر إلى تركيا ليحضر المناورات العسكرية التركية. وبعد أن كان من المقرر السفر باستخدام القطار، غير مخططه باللحظة الأخيرة، وقرر مغادرة بغداد بالطائرة إلى الموصل، وكان معه العقيد محمد علي جواد. وأثناء جلوسهما في حديقة مطعم المطار، تقدم منهما العريف عبد الله التلعفري بدعوى أنه كان يريد أن يقدم لهما المرطبات، لكنه فجأة أخرج مسدسا من ملابسه وسارع في إطلاق الرصاص مباشرة على رأس صدقي، وبعدها على قائد القوة الجوية، منهيا حياتهما على الفور. وفي صباح 12 من أغسطس تم نقل جثمان صدقي ورفيقه إلى بغداد ليوارى مثواه الأخير في تشييع رسمي. انقلاب صدقي تبعه انقلابات كثيرة في العراق وفي الوطن العربي بشكل عام، وكان أهمها عام 1958 حين زلزل انقلاب عبد الكريم قاسم عرش الهاشميين، وأطاح بالملكية العراقية بعد إعدام الملك فيصل الثاني وعائلته كاملة، وذلك في حادثة أطلق عليها اسم مجزرة قصر الرحاب. فما رأيك ببكر صدقي؟ وهل تعرف لحظات تاريخية أخرى لا تنسى في التاريخ العراقي؟